okay جرحت نفسها وفجأة بيطلع معنا الشكل الحقيقي. نعم. لا يا قلب لك شفت البخت هم وعذاب، لا يا قلب. هون شوفوا راح يخلعوا. لا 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 هي بنت اليوم منك قدها وعليها لا تتمرزل. اكلنا خرا، اكلنا خرا. لا لحظة، لا لا مستحيلة، ما بتزبط، مش عم تزبط معي. في تجديد ورادة فعل جديدة. كلنا بنعرف انه المكياج عبارة عن بودرة وظل شغلات بسيطة، بس المكياج الاسيوي بيختلف تماما، بيخلق لك شخصية ثانية، واحيانا بتضطر انه تحط قطن بانفك. هلا رح تشوفوا رح تفهموا شو قصدي. ما بطول اكثر بندخل على المقطع يا اخوان. في شخص اسمه عزوز Gaming، بتلاقوا رابطه بصندوق الوصف وباول تعليق. اخونا من العراق، مبلش جديد في اليوتيوب، محتوى العاب gaming PUBG وغيرها من الالعاب الحلوة والظريفه. بتمنى من كل حدا بيحب الالعاب يروح يشترك عنده ويفعل الجرس، وما تقصروا معه واحكوا له انه حسن يوسف اخوك كتير بيسلم عليك. يلا نروح ونبلش المقطع. okay بداية المقطع هون مو حاطة اي نوع من المكياج، على طبيعتها. okay wow حلو حلو كتير. لون البشرة كلها تغير، حواجب، اللهم استرنا. لا مستحيل مستحيل، هي هي نفسها، هي هي هي، معقول تكون هي هي؟ مستحيل. طيب كبداية ما راح نتوتر، راح نروق وناخذ نفس ونصلي على النبي ونكمل المقطع. okay طيب هي عم ترسم حواجب. okay تمام حلو، هي بالرسم بس. okay okay عيونها كتير حلوة على فكرة، لون عيونها بس بدينة كتير كمان. لو تضعف بتطلع كتير حلوة على فكرة. حلو. اهم شيء بوجه المرأة او الانسان جمال عيونه بصراحة، فانا اكثر شيء بركز على العيون، كثير حلوين صاروا. تماما. okay جميلة، حكيت لكم بس لو تضعف حالها شوي. حلوة. طيب عيونها كبرت، رموشها طولت، شفايفها احمرت. اخ هاي قوية، هاي بنشوف صورها على انستغرام بتلاقي الشباب كلها عملوا follow فورا، follow. حلو حلو كتير. okay على فكرة عندي سؤال سألته أكثر من مرة، إنه الآسيويين ليش دائما بيكون حواجب ما لهم شيء خفيف جدا، يعني شيء لا يذكر، ورموش كذلك الأمر. ما حدا أعطاني جواب مقنع لهذا الموضوع، ليش ما لهم حواجب مثلنا هيك عريضة وظاهرة؟ okay بنكفي. شفتوا كيف صار في فرق كتير كبير بالحاجب؟ okay. بصراحة وقت اللي بشوف هذا الشكل بنسى الشكل القديم حقيقة، يعني بقولها انا، وقت اللي بدي اشوف هيك حدا رح انسى هذا الشكل. مستحيل مستحيل. هيك ركزوا. No comment، no comment. Okay هون شوفوا رح يخلعوا. لا لا لا، هي الشغلات اللي كنت عم احكي لكم عنها، هي هي. ما بعرف، شوفوا what the fuck. ما في هيك شيء عندنا نحن بالوطن العربي، او ليش بيستخدموه ما بعرف. هلا هي اذا حطت القطن او الحشوه بانفها، منين بتتنفس؟ من وين بتاخذ الشهيق من وين؟ كيف؟ شلون؟ يعني ما بدي احكي، ما بدي، خلص كفيت ووفيت. يعني منظر كتير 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 what the fuck. ها هي نفسها. Okay اهلا وسهلا. على فكرة بتحس قلبها طيب، مسكينة والله العظيم. لا تسألوا شو عرفك، هيك حسيت. Okay طب ليش ما بتحطنا هدول هيك اللزقات؟ بعرف في لزقات بيستخدموهم. Okay حلو حلو حلو، ماشي الحال. Okay شوف هذا بتحسه شاب حقيقة، بتحسه شاب مربي شعر. ابدانا معلم، ابدعينا عفوا. Okay هاي الحركات بتظهر انه العين اكبر، تعلمتها هاي القصص. ماشي الحال، ما في كتير كتير فرق شاسع مثل غيرها، بس جميلة. شو صار؟ ركزوا ما في اي حاجب الها. Okay لا لحظة، لا لا مستحيلة، ما بتزبط، مش عم تزبط معي. ما عم يستوعب، ما عم يستوعب، ما عم حاول اني صدق انه هي، ما مخي ما عم يقدر يجمع، ما لا يا الكعبة. كمان no comment، no comment. اللي بعدها okay شوف هي عيونها حلوة، في عندها حواجب من الاصل، بدنا نشوف كيف راح تطلع بعد ما تخلص مكياجها. Okay ماشي حالها، ها راح تطلع حلوة، راح تطلع حلوة، حلوة ظريفة. والله ايه يأمرني الضحكة. ايه يعني ما خرج واحد دخيل الله. هاي اذا تشوفها على الانستغرام شو بتعمل؟ عم يشوف لها بوسة. بالله عليك ما هي حلوة؟ والله بتجنن يا اخي. كيف صارك؟ طب كيف شو اللغز؟ يعني شايف هاي نفس الفرشين اللي بندهن فيها الحيط، بس هن لغير شيء بيستخدموها. والله العظيم رهيبة فظيعة. What the fuck؟ لا لا مستحيل. رقم 4 اعطيني هيل. حلوة هيك، هي نفس اللي طلعت من شوي كأنه، والله نفسها، بس هون بغير لون شعر. حلوة. سيظهر اعلان بعد 3 2 1. سنعود بعد قليل. Okay. رح تطلع باربي، رح تطلع باربي، عم احكي لكم. باربي ها؟ والله باربي. okay حلو حلو، هاي الصورة عم تستخدمها للانستا انا متأكد. wow wow wow. لا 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 مستحيل، هو ما في شيء مستحيل عند النساء. جرحت حالها الا. لا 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 ما مصدق. okay جرحت نفسها وفجأة بيطلع معنا الشكل الحقيقي. نعم. تحية لكل بنت ما بتستخدم هيك المكياج بهي الطريقة الهبل هي. okay شبه جاكي شان، هي بنت اخته لجاكي شان، خدوها مني. okay okay nice. wow wow wow، صار يصفر هذا. حط لي غنية صدمة كبيرة، صدمة كبيرة يا والقلب. أول سكر هذا المقطع حبايبي، دعمونا هذا المقطع ب like، الله يسعدكم. طبعا هذا المقطع مش استهزاء فيهم، لا، بس بطريقة الهبل اللي هم بيستخدموها. أول سكر هذا المقطع حبايبي، الله يسعدكم، دعمونا هذا المقطع ب like، والمشترك عندي بالقناة بينور القناة ويشترك عنده ويفعل الجرس، ورابط أخونا عزوز Gaming بتلاقوه بصندوق الوصف وبأول تعليق. وبس، تحية للجميع، السلام عليكم.